جاء الإعلان بعد تغريدة للرئيس الأمريكي دونالد ترامب قال فيها إن إيران تلعب بالنار وأن الإيرانيين لا يقدرون كم كان الرئيس أوباما طيبا معهم، مؤكدا أنه لن يكون طيبا مثل أوباما. 10 شخصا و12 كيانا يعتقد بارتباطهم بعلاقات مع برنامجها الصاروخي وبدعم فيلق القدس التابع للحرس الثوري الإيراني. وقالت وزارة الخزانة الأمريكية في بيان على موقعها على الإنترنت إن العقوبات تتضمن تجميد مصالح وممتلكات هذه الكيانات وحظر المواطنين الأمريكيين من التعامل معها، وأشارت أنه بالإضافة إلى إيران يتخذ عدد من هذه الكيانات من لبنان والصين مقرا. واعتبرت الوزارة أن ما وصفته بدعم إيران المستمر للإرهاب وتطوير برنامجها الصاروخي يشكلان تهديدا للمنطقة ولحلفاء الولايات المتحدة حول العالم. من جهته قال وزير خارجية إيران محمد جواد ظريف في تغريدة على تويتر إن إيران لا تعبأ بالتهديدات الأمريكية لها بعد تجربتها الصاروخية، وأكد أن طهران لن تبادر بإشعال حرب، لكن بإمكانها دوما الاعتماد على وسائلها في الدفاع.